السلام عليكم، نهاركم سعيد، نهاركم مبروك. كيف الأحوال؟ إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية. اليوم كما راكم تشوفوا كاين الثلوجات، كاين تساقط للثلج voilà، mais الحمد لله يعني درجة الحرارة ماهيش هابطة بزاف. مارس راه حنين شوية par rapport janvier février، تبدا تطلع la température بشوية. الثلج يبقى يصب كما قلت لكم في مارس، يبقى يصب هكايا شوية تدريجيا حتى يتنحى ويروح كامل. المهم حنا نمدعو فيه بشوية حتى يصحى الحال ان شاء الله في افريل باذن الله. انا نلعبو به دائما كما قلت لكم. الثلج هدايا ما لازمش نبقاو غير نتحسروا ونشوفوا ونقولوا كيفاش يروح، نستمتعوا به حتى يروح هكذا. ومرحبا بكم هنايا في كندا.